اخ دوبك وش يشتغل؟ تاجر. تاجر مال فلوس؟ ايه لا مال تاجر مال برتقال. تاجر مال نعود. يا تعطينا شنو عندك جيب الله. انا عندي ابو بعد بالله رقم امي، رقم اختي، احلف. رقم امي، احلف. رقم ابوي، احلف. لا. رحت لها اختك شو اسمها؟ هدية. ايش كاتبها؟ شو تريد من عندي؟ ايش دراك ساكت؟ طلع الجقمه. دخل ابو خابر كاتب الجد. هذه ذيك غيمة غيمة غيمة. شوف غير كاتب. هذا بابا ذاك الغيم. يلا. الو، قل له اعطينا فدية ونعطيك ابنك هذا بجنه تربوه. نعطينا ابنك ونعطيك فدية. شنو نعطي ابني؟ كان غير ابن عندنا. يقول كان غير ابن عندنا ابكم. بابا حاكي هذا حاكي فدية. ها؟ هاي فدية وياك. ها؟ شحاتي شحاتي. قل له اعطينا فلوس يما سلة حمورابي ونعطي ابنه يم حارورابي. حرامي. اي حارورابي شوته ما تفتهم. اعطينا حمرابي يم فلوس ونعطيك فدية يم حمرابي مسلة. اي وبعد جيب هذا ووديه البصرة. بعد جيب البصرة ووديه لهذا. بابا هاي شنو؟ ها؟ بابا غير. بعد شقله. قل له جيب احكي بس هاي. جيب الفلوس جيبهن يم جسر الصبة ونعطيك ابنك يم الصبة. جيب الصبة يم جسر الفلوس ونعطيك ابنك يم وين؟ يم الصبة. نعطيك الصابع يم. يم ابوك. عنده فكرة حلوة انا. ها. عنده فكرة تريح قلبه، انا قلبه اهم شيء قلبه. والشباب ها؟ الله بالخير. الدنيا صارت كذا. ما عندهم ما عندهم. انت وياه. خلي الموبايل. شي اختك كاتبها فدية.